في أعماق الصحراء الشاسعة حيث تتلاقى السماء بالأرض في أفق ذهبي كان يعيش الجمل، ذلك الكائن الأسطوري الذي يلقب بسفينة الصحراء. كان جسده الضخم شامخا كالجبل، وعيونه العميقة تحمل حكمة العصور. كان يمشي بخطوات واثقة وكأن الأرض تحته بساط من حرير. كان الجمل أكثر من مجرد حيوان، فهو رفيق للإنسان وقائد للقوافل الشاقة. كان يحمل على ظهره أثقالا ثقيلة ويسير عبر الرمال الحارقة دون كلل أو ملل. كان يعرف كل شبر من الصحراء وكل نبع ماء خفي وكل طريق مختصر. يقال إن الجمل كان يتحدث لغة خاصة مع ربانه، فكان يفهمه ويطيعه دون تردد. وكان الربان يثق به ثقة عمياء ويعرف أنه لن يخونه أبدا. كانا يواجهان معا مخاطر الصحراء، من عواصف رملية جارفة إلى ليال باردة قارسة إلى قطاع طرق يتربصون بالقوافل. كان الجمل رمزا للصبر والقدرة على التحمل، وكان يمثل القوة والشجاعة. وكان يقول العرب فيه العديد من الأمثال والحكم، مثل: الجمل صبور ولو طال به السفر، والجمل يعلم صاحبه الطريق، والجمل سفينة الصحراء. وفي ليالي الصحراء الصافية كان الربان يجلس بجانب جمله، ينظر إلى النجوم المتلألئة ويستمع إلى صوت الريح وهي تهز الكثبان الرملية. وكان يشعر بالامتنان لهذا الكائن العظيم الذي يرافقه في رحلته الشاقة.